تمام. معكم ابراهيم بالملك اللي الفيديو ديالو خرج هاد الايامات، كلشي كيهضر عليه بزاف، وهداك الشيء كلشي كيقول لي وضح شنو وقع. اللي وقع كالتالي: كنت في واحد المحل كنشري، للتوضيح ماشي في اسبانيا، في طنجة، كنت في المغرب، كنت كنشري حتى دخل ديك الشاب، قلل الاحترام ديالو. حاولت صراحة الله الفيديو راه ما كاملش، مقطعين منه. حاولت نقول له نعل الشيطان، حاولت نقول له تراجع على هادشي اللي قلتي، شنو كتقول، شنو عمل لك، حشومه تقلل الاحترام بهذه الطريقه. ولكن هو عاد زاد ما تمادى وزاد provoquاني وزاد هكا، وكانت ال réaction ديالي هكاك بحال ديال اي مغربي، سوا كيدير الرياضة سوا ما كيديرش الرياضه. ماشي حيت انا كندير الرياضه، راه واخا يكون اضعف مغربي تما كان يقدر يضربو بالقرعه، يضربو بشي حاجه، يضربو باش ما كانت حداه يضربو بها، حيتاش اللي كيحب الوطن ديالو كيحب الملك ديالو يدير اكثر مني. انا راه درت اقل حاجه، وانا كنت صراحة الله انا رياضي، ولكن كنت معاه خوستو، كنت معاه، ما تحقرتش عليه من ضربته ببنيه ولا ضربته بالطرشه طاح، ما زطمتش عليه ولا تكرفست عليه. ملي طاح كنت معاه انساني، نوضته، خويت عليه الماء وحتى فاق وداك الشيء، ورجعته للصواب ديالو وصافي. واخا مع ذلك هو ربي سبحانه وتعالى ما كيحملش الظلم، ولكن انا مع ذلك فيقته، وخا هو اللي ظالم نفسه. وللتوضيح، هادشي اللي عملت والله ما استنيتش منه هادشي كامل، حيت ما كنتش عارف هادشي كيتصور صوت وصوره وداك الشيء. انا كنت كنشري عادي كايامات عادية، بحال اي واحد يقدر يطيح في هذا المشكل، في هذا الموقف. لهذا كنشكركم بزاف. واكثر حاجة اللي عجبتني في هادشي كامل هي الميساجات ديالكم الزوينين اللي كيهضروا مزيان، كيدعيو لي مع الوالدين ديالي، هو اكثر حاجة كيدعيو معايا. هادو شي حاجة زوينة، الناس ما كتعرفكش عمرها شافتك وكتدعي معاك. شكرا لكم بزاف وسمحوا لي. وانا ما كندابش في الشارع ولا انا رياضي كندير sport، وكانت ال réaction ديالي بحال ديال اي واحد. انا كلشي كيعرفني، واحد الدري، لا كتشوفني في انستغرام ولا الناس كتعرفني، محترم مربي الحمد لله. التربية ديال المغاربة ديالنا كاملين، المغاربة راه كيعرفوا الحمد لله التربية، المغاربة احسن تربيه، مربيين وكل شيء.